الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الدرس ديالنا غادي يكون على لا نوسيون دو مارشي. Le marché est défini comme le lieu de rencontre de l'offre et de la demande d'un bien ou d'un service, sur lequel se fixent les conditions de l'échange, sont le prix et la quantité. السوق كتعرف هو داك المكان اللي كتلتقى فيه ما بين العرض والطلب ديال لي بري و لي سيرفيس، بحيث كيتم تحديد شروط التبادل اللي هي قلنا البري اي لا كونتيتي. لو مارشي سوا كونكري سوا ابستري. بالنسبه لو سونس دو كونكري est un lieu de rencontre réel, c'est-à-dire endroit de l'offre et de la demande d'un bien ou d'un service où se détermine le prix et les quantités échangées. المعنى ديال كونكري هو المكان حقيقي للالتقاء العرض والطلب ديال لي بيان ولي سيرفيس، بحيث كيتم تحديد الثمن والكميات المتبادلة. على سبيل المثال كنلقاو لا بورس دي فالور، بورصة القيم، سوبر مارشي ولا سوق أسبوعي. بالنسبة للابستري، لو سونس ابستري دو abstrait هو لو مارشي اي ليو دو رونكونتر فيكسيف دي acheteurs اللي هما لي demandeurs ou des vendeurs اللي هما لي offreurs pour échanger des biens et services à un certain prix. معنى ديال الابستري هو السوق، واحد السوق اللي ديال المكان الالتقاء وهمي، يعني فيكسيف، ما كاينش جغرافيا، ما بين البائعين والمشترين، واحد الاسعار معينه. على سبيل المثال كنلقاو المارشي دو لانفورماتيك، مارشي دو تيليكومونيكاسيون، مارشي دو ترافاي اي مارشي دي شونج. بالنسبه لي كومبوزون ديال المارشي كنلقاو ثلاثه، كنلقاو لوفر، لا دوموند اي لو بري. هادو هما ثلاثه لي كومبوزون ديال المارشي. بالنسبه للوفر، l'offre d'un bien ou d'un service est la quantité que les vendeurs sont disposés à céder à un certain prix. العرض، l'offre هو العرض ديال واحد ديال لي بيان ولا سيرفيس بواحد الكميه كيحطها البائعين باش كيتخلاو عليها بواحد الثمن معين. هذا هو المعنى ديال l'offre. بالنسبه لا دوموند d'un bien ou d'un service est la quantité que les consommateurs souhaitent acquérir à un certain prix. الطلب هو واحد ديال البيان واحد ولا سيرفيس، واحد الكميه اللي باغيها المستهلك ياخذها بواحد الثمن معين. اما البري هي لا كونتيتي مونيتير. على سبيل المثال لا كونتيتي مونيتير باغ اكزومبل الدرهم que l'on doit donner ou que l'on peut recevoir en échange d'un bien ou d'un service. هو الثمن هو الكمية النقدية، لا كونتيتي مونيتير، كما قلنا على سبيل المثال الدرهم التي خاص الانسان يعطيها باش يمكن ليه الحصول على المقابل ديالها بواحد السلعة ولا واحد السيرفيس. كاين عندنا جوج دو لوا اللي كنلقاوهم هنا في لي كومبوزون دو مارشي، اللي هو لا لوا دو لوف اي دو لا دوموند. باش نفهموا لا لوا دو لوف ولا دو دوموند غنشوفوا واحد لوكا. Exemple, le cas de marché de kiwi. Prenons le cas de marché de kiwi. Les offres et les demandes en fonction des prix au kilogramme sont indiqués dans le tableau comme vous voyez. نشوفوا هاد لوكا ديال الكيوي اللي كاين العرض والطلب اللي مقادين عندنا هنايا. البري عندنا بالدرهم للكيلو والوفر راه بالكيلو. كما كنشوفوا اللوفر غادي كيرتفع، جينا غادي نهبطين من تحت الفوق نلقاو غادي كيرتفع 600 1250 1800 2450 3000. البري حتى هو بحال الدراهم 12 درهم 18 درهم 20 درهم 25 درهم. هذا هادشي مثال ماشي غير. دوموند العكس، غادي كينزل 3000 كيلو 2500 كيلو 1800 1350 800. ردينا البال في الطابلو
راه كاين واحد نقطة التقاء كيتلاقى فيها البخي مع لا دوموند و لوفر، اللي كنلقاو هي 18 الثمن هو 18، و لوفر ولا دوموند كيتلاقاو في 1800 كيلو. خاصنا باش نديرو هادشي نفهمو مزيان، نديروه مبيانيا يبان لينا مزيان. اول حاجه نديرو لا لوا دو لوفر، مقارنه اللوفر مع البخي. كما كتشوفوا غادي كيرتفع بالنسبه للثمن. نشوفوا العكس عاوتاني بالنسبه لا دوموند، نلقى لا لوا جينيرال دو لا دوموند اللي غادي كينزل. باش نفهموا مجموعة شي خصنا نديروهم بجوج في مبيان واحد. كيف ما كتشوفوا لا دوموند بالازرق و لوفر بالاحمر. نكبروا هاد المبيان هذا كيف ما كنشوفوا هنا في الشيما. هنايا كبرناها بالنسبه للجهه اليسريه عموديا كنديروا لو بخي، بالنسبه افقيا كنديروا لا كونتيتي. اللي بالاحمر هو لوفر، اللي بالازرق هي لا دوموند كما شفتوا في الاول في الجدول وفي الرسوم البيانيه اللي كانت حداها. النقطه اللي كيتلاقى فيها اللوفر مع لا دوموند كتسمى بوان ديكيليبر. بالنسبه 1800 كيلو كتسمى لا كونتيتي ديكيليبر، وبالنسبه 18 درهم كتسمى بخي ديكيليبر. واخا بالنسبه كما شفتوا دابا هنايا كتسمى هذا ليكسي دو لوفر، يعني فرط هنايا في العرض، والعكس عاوتاني غتلقاو لتحت هنا فرط في لا دوموند، ليكسي دو لا دوموند. نتكلموا على l'élasticité de la demande par rapport au prix. L'élasticité de la demande par rapport au prix permet de mesurer la sensibilité de la réaction de la demande à une variation de prix, c'est-à-dire le degré de réaction de la demande lorsque le prix est varié. يعني كنشوفوا شنو هي l'élasticité بالعربيه، هي المرونه. يعني كنشوفوا نحاولوا نقيسوا الحساسيه ديال رد الرياكسيون ديال الطلب مع اتجاه البريم اللي كيتغير الثمن. العلاقه كيف ما كتشوفوا لا فورموليه هذه دي بي كتساوي دي ا موان دي زيرو على دي زيرو، دي بي ا ناقص بي زيرو على بي زيرو. مثلا على سبيل المثال كنقارنوا البارح مع اليوم، كنشوفوا لا كونتيتي دوموندي ديال البارح مع ديال اليوم. اليوم كانت إيكغيك، البارح كانت إكس. كنديرو إيكغيك ناقص إكس على إكس، إيكغيك ناقص إكس على إكس. بالنسبة حتى للبخي حتى هو كنديرو ديال اليوم ناقص بخي ديال إيكغيك ناقص البخي ديال إكس على البخي ديال إكس. كنلقاو ثلاثه الحالات هنايا في ليلاستيسيتي. فاش كتكون القيمه المطلقه ديال ليلاستيسيتي كبر من واحد كتسمى لا دوموند ريلاتيفمون élastique. Une variation de prix entraîne d'importantes variations de la quantité demandée. يعني كتكون اختلافات كبيره في الكميه المطلوبه ملي كتغير السعر. وهنا كنلقاو شنو هنا اللي كيف ما قلنا bien de substituts proches، يعني bien permettant de satisfaire le même besoin، يعني كيرد بنفس الحاجه. الحاله الثانيه كنلقاو القيمه المطلقه ديال l'élasticité كبر من زيرو وصغر من واحد، كتسمى لا دوموند faiblement élastique. Une variation de prix entraîne de faibles variations de la quantité demandée. Exemple bien de première nécessité. على سبيل المثال هنايا كنلقاو الخبز، يعني كيتزاد ريال ولا جوج، كناخدو اما نفس الكميه ولا كنقصو مثلا زاد 4 ريال نقصو خبزه ونجيو. كنا ناخدو 3 الخبزات ناخدو جوج، كنا ناخدو 4 ناخدو 3، وهي غادا بحال ما قلت. الحاله الثالثه اللي كتكون القيمه المطلقه ديال l'élasticité كتساوي صفر، كتسمى لا دوموند inélastique ou rigide. يعني لا كونتيتي موندي reste fixe quelle que soit la variation de prix. هنا كنلقاو هنايا المثال ديال لي بيان دو لوكس.
باش تفهموا هاد ثلاثه الحالات نشوفوا المثال ديال الكيوي اللي كنا ذكرنا قبيله. غنحسبوا الفارياسيون دي بخي ديال اليوم مع ديال البارح كيف ما كتشوفوا هنايا، ديال نهار 12 درهم مع 10 دراهم، ديال نهار 18 مع 12، ديال 20 مع 18، ديال 25 مع 20. بالنسبه غنديرو هنايا دي ان هي 12 هي بالنسبه للبخي، البي ان هو 12، البي زيرو هي 10 على 10. وهي غادا حاولوا تطبقوا المثال بيديكم باش تفهموا مزيان. ونفس الشيء بالنسبه للفارياسيون دو لا دوموند كنديروا لي كونسيتي، وغادي كنحسبوا ليلاستيسيتي بارابور او بخي. بالنسبه لهاد الجوج اللي كاينين كيف ما اللي شير ليهم سام كتسمى لا دوموند افيبلمون الاستيك، يعني القيمه المطلقه ديالهم محصوره ما بين 0 و 1، كبر من 0 وصغر من 1. بالنسبه للجوج الاخرين هنايا لا دوموند اي ريلاتيفمون الاستيك، يعني كبر من 1، القيمه المطلقه كبر من 1. كنشكركم على الانتباه ديالكم. المره الجايه غادي نتكلموا على لي تيب دو مارشي. بطبيعه الحال ما تنساوناش بلايك ولا ابوني وتفعيل الجرس وبيان سور بارطاجي باش يستافدوا صحابكم حتى هما.